السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم معايا في فيديو جديد من وي. فيديو النهاردة إن شاء الله هشرح فيه معاكم فكرة جديدة لاستخدام الخيوط السميكة، سواء القطيفة أو الخيوط الأصواف. هنستخدمها في إيه يا رندا؟ نقدر نشغل بيها بطانية بيبي أو مفرش سرير أو كوفية أو شال مستطيل. يعني نقدر نكون منها حاجات كتير حلوة وجميلة. أتمنى طبعا تكون سهلة وبسيطة عليكم وكمان تنول أعجابكم. فضلا ليس أمرا، ما تنسوش إذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب. فكرتنا قايمة على الخيوط السميكة زي ما احنا شايفين. ده بالنسبة طبعا للخيوط اللي هي بتكون القطيفة، قطيفة اللي هي المستورد او المصري. ده عندي المستورد وده كمان المصري، يعني كل واحد يستخدم الخامة اللي هو حاببها. كلهم هيكونوا في سمك واحد. وهنا عندي خيوط صوف بالشكل ده زي ما احنا شايفين، بس بردك في نفس سمك الخيط اللي هي بتكون القطيفة. بردك ده خيوط صوف زي ما احنا شايفين بالشكل ده. طيب نقدر نستخدم الفكرة دي بالخيوط السميكة زي ما اتفقنا مع بعض. تعالوا نطبقها مع بعض دلوقتي بالخيوط القطيفة. هستخدم خيوط قطيفة زي ما احنا شايفين. بتستخدمي لون واحد للقاعدة، سواء الابيض او البينك او اللبني او اي لون انت حباه، وبعد كده بتبتدي تضيفي فيه خيوط داخل الشغل اللي هنشتغله. لون واحد او مجموعة الوان الخيوط اللي بتضيفيها داخل الشغل، مفيش مشكلة انك ممكن تتبدلي في مجموعة الالوان اللي انت حباها. بسم الله الرحمن الرحيم. بشتغل غرزتنا النهاردة مع بعض بإبرة رقم 4، وممكن كمان نستخدم رقم 5. غرزتنا النهاردة عدد سلاسل البداية الخاص بيها مضاعفات رقم 3، وفي النهاية خالص بعد ما بضاعف رقم 3 لغاية ما اوصل لحجم الشغل اللي أنا محتاجاه بزود سلسلة واحدة بس. بسم الله الرحمن الرحيم. بسيب مسافة من الخيط ولف الخيط حلقة على الهواء، بدخل داخل الحلقة، أسحب الخيط وأخرج منها. طرف الخيط بشده بقى في عقدة البداية. هبتدي اكون بقى مجموعة السلاسل اللي هشتغل عليها. ازاي بشتغل سلسلة؟ بيكون عندي على الابرة حلقة، بلف الخيط واخرج منها. بسم الله، 1 2 3، وارجع تاني 1 2 3، وهكذا لغاية ما بوصل للمقاس اللي انا عاوزاه. 1 2 3. اكتفي بهذا القدر، هنرتفع كمان بس 3. بعد ما ارتفعت العدد اللي انا محتاجاه، انتوا طبعا بترتفعوا للمسافة او المساحة اللي انتوا محتاجينها، سواء مفرش سرير او بطانية بيبي او شال مستطيل زي ما انتوا عاوزين بترتفع، او كوفية. بترتفع عدد السلاسل اللي انت محتاجاها، وبعد كده بتبتدي تزودي سلسلة واحدة بس. ونبتدي نشتغل بقى السطر الاول. احنا طبعا بنشتغل بشكل الشبكة، يعني عمود سلسلة عمود سلسلة عمود، وبعد كده هنشوف هنعمل فيهم ايه. بسيب 1 2 3 وبعتبرهم عمود وسلسلة طبعا بعدهم، وسلسلة كمان بتكون اللي هي بشتغل عليها، يبقى 1 2 3 4 5 وسلسلة من تحت. وهروح اشتغل، يبقى عندي هنا ست مسافة 6 سلاسل. وهبتدي اشتغل في رقم 7 غرزة عمود بلفة. بيكون عندي على الابرة حلقة، بلف لفة واحدة اصبح معايا حلقتين. هدخل في الحلقة الخلفية الباك لوب، اسحب الخيط واخرج معايا كده على الابرة 3 حلقات. هلف الخيط واخرج من حلقتين، اتبقوا 2 هلف الخيط واخرج منهم زي ما احنا شايفين. يبقى انا كده كونت اول مربع من الشبكة بتاعتي او من الشكل بتاعي. بعد كده هاخد سلسلة مسافة، هسيب تحتها فراغ، وهروح اشتغل عمود بلفة في الفراغ اللي بعده. انا اشتغلت هنا، هسيب دي اهي، دي السلسلة اللي بعدها بسيبها وبروح للي بعدها واشتغل عمود بلفة، وهكذا سلسلة عمود سلسلة عمود سلسلة عمود لغاية ما بوصل لنهاية السطر. سلسلة مسافة، والف الخيط على الابرة، اسيب الفراغ اللي بعدها، وفي اللي بعده بدخل اسحب الخيط واخرج واشغل عمود بلفة واحد لغاية ما بوصل لنهاية السطر. فكرة جديدة وسهلة وبسيطة جدا، مش محتاجة مننا تعب. لكل البنات المبتدئات تقدري تكوني مفرش سرير في منتهى الجمال في أبسط وقت ممكن، وكمان مش بياخد مننا خيوط كتير. يعني كمية الخيط المستخدمة بتكونش كتيرة جدا زي ما احنا شايفين. غرزة مفرغة، لكن هي مش هتكون مفرغة دلوقتي. سلسلة، بسيب فراغ واشتغل عمود لغاية ما بوصل للنهاية. في نهاية السطر عندي هنا اخر فراغ، اشتغلت هنا فوق سلسلة، بسيب تحتها سلسلة وبروح لاخر فراغ واشتغل عمود بلفة واحد زي ما اتفقنا مع بعض. قاعدة البطانية او المفرش او الشال او الكوفية بتكون كلها بلون واحد، بشتغلها كلها زي ما احنا شايفين، عمود سلسلة عمود سلسلة عمود. تكرار بيكون طبعا زي ما احنا شايفين. هيكون السطر اللي جاي ده اهو. بسم الله الرحمن الرحيم. 1 2 3 وبعتبرهم عمود بلفة واحد. 4 اللي هي هتكون سلسلة بعد العمود، يبقى برتفع 4 سلسلة
والف شغل الناحية التانية، هسيب السلسلة واروح فوق العمود اكون عمود زيه بالظبط. وكل التكرار بتاعي لغاية ما اوصل لنهاية الشغل بتاعي بيكون التكرار السطر رقم 2 اللي احنا بنشتغله ده مع بعض. سلسلة، بسيب السلسلة وبروح للعمود واشتغل عمود، وهكذا سلسلة عمود سلسلة عمود سلسلة عمود لغاية ما بوصل للنهاية. في نهاية السطر بعد ما اخدت سلسلة بشتغل العمود ده اهو، سلسلة. طيب تحت هنا سلاسل بداية زي ما احنا شايفين، دول مجرد سلاسل ارتفاع. هلف الخيط وتحت السلسلة بسيب السلسلة تحت زيها بالظبط، واروح لاخر غرزة عندي اللي هي بعد السلسلة، يعني بسيب سلسلة واروح للسلسلة اللي بعدها وادخل اسحب الحلقة الامامية كده، وبعد كده انزلها تحت وارفع الحلقتين الخلفية والمطب ايه عندي على الابرة، واشتغل العمود الاخير بالشكل دوت زي ما احنا شايفين. اصبح معايا شبكة بالشكل ده، سهلة وبسيطة جدا. تاني برجع اكرر السطر رقم 2، 4 سلسلة ارتفاع، 1 2 3 4، والف شغل الناحية التانية وابتدي الف الخيط على الابرة، بسيب السلسلة وبروح اشتغل في العمود، عمود بلفة واحد زيه، سلسلة، هسيب سلسلة واروح فوق العمود اشتغل عمود زيه، وهكذا سلسلة عمود سلسلة عمود سلسلة عمود لغاية ما بوصل لنهاية السطر. في نهاية السطر بعد ما اخدت سلسلة بسيب تحتها سلسلة وبروح للسلسلة اللي بعدها وبقفل بغرزة عمود بلف. طيب بفضل اشتغل بنفس الطريقة دي لغاية طبعا ما برتفع الارتفاع اللي انا محتاجاه للمفرش بتاعي كله او البطانية بتاعتي كلها. طيب ايه الجزء التاني اللي احنا بنعمله في غرزتنا النهاردة او في بطانيتنا النهاردة او في الشكل اللي بنشغله مع بعض النهاردة؟ هنشوف دلوقتي. بجيب بقى اللون التاني او مجموعة الوان زي ما اتفقنا مع بعض، وكل سطر ممكن نشتغل فيه بلون مختلف. هبتدي ادخل اجيب بقى الخيط المختلف عندي هنا، بدخل كده نحاول نقرب، بدخل من هنا تاني هكرر معاكم عشان تشوفوها. باجي من الحرف بدخل من تحت كده، ومن فوق العمود ادخل في الفراغ اللي بعده كده، وارجع اسحب الخيط رايح من تحت، وبعد من فوق ادخل تاني في الفراغ اللي تحت، وهكذا اسحب للفراغ اللي فوق واروح للفراغ اللي تحت لغاية ما اوصل لنهاية السطر بالشكل ده اهو. بتشدي خيوطك، بتسيبي من هنا حوالي 10 سنتي وبتسيبي من هنا حوالي 10 سنتي وبتبتدي تقصي. طيب لو انا مش محتاجه ان انا ايه اشتغل اكتر من لون، خلاص مفيش مشكله. لو محتاجه تشتغلي بلون واحد هتشتغلي زي ما احنا شايفين وهوريكي تعملي ايه. لكن لو هتشتغلي باكتر من لون هنبتدي نعمل بقى ايه، هجيب الخيط بسيب بقى زي ما احنا شايفين 10 سنتي من هنا 10 سنتي من هنا واقص. طيب هتقولي لي وبعد كده ما احنا كده لو الخيط ده اتشد من هنا او من هنا هيفلت معانا. ما احنا بعد ما بنخلص الخطوط بتاعتي كلها، بعد ما ببتدي اقص باخد كل طرف معايا مع الطرف اللي قبله وببتدي ابرمهم كده ايه مع بعض. بصوا هكمل حتى السطر ده عشان نشوف مع بعض الفكرة اللي انا اقصدها. خلاص ببتدي زي ما احنا اشتغلنا تحت اسحب الخيوط من هنا مرة ومن هنا مرة لغاية ما اوصل لنهاية السطر بتاعي. كمية الالوان بقى اللي انتي حباها تدخليها في البطانية او في المفرش بالشكل ده اهو كده. بصوا كده في النهاية خيط البداية طبعا مش هعمل فيه اي حاجة. بجيب بالشكل ده باخد 2 مع بعض وبفضل ابرمهم كده كده، بعمل بيهم دائرة بالشكل ده، وفي النهاية ببتدي اربطهم اعقدهم كده عقدة واحدة بس بالشكل ده اهو. بتكون عندي شكل مبروم بالشكل، بس طبعا انتوا بتبرموا اكتر. او حاجة تانية واللي هي الافضل طبعا وهي دي اللي انا دايما بعملها بصراحة، اني باخد 3 مش 2. يعني باخد مكان 3 خيوط وليكن ان ده خيط معايا وببتدي اعملهم ضفيرة. بجيب واحدة كده اهو وببتدي اضفرها ضفيرة بالشكل ده خيوط النهاية، وفي النهاية ببتدي اعقدها. خلاص بصوا في النهاية بتديني شكل ضفيرة جميلة جدا، وبعد كده بربطها وبسيب شراشيب معينة وببتدي ايه اظبط الخيوط بتاعتي. لكن احنا لو مش حابين بقى نشتغل باكتر من لون
خلاص بسيب بس 10 سنتي في نهاية الخيط، وببتدي بإبرة التنظيف انضفه داخل الشغل. طيب انا لو بشتغل بلون واحد هبتدي بقى اسحب بالشكل ده كمية كويسة لغاية ما اوصل ايه لنهاية الشغل اللي انا محتاجاه، ومن نفس المكان اللي انا فيه هبتدي اطلع للسطر اللي بعده اهو بالشكل ده، وارجع ادخل هنا وارجع ادخل هنا. بس طبعا الافضل ان انتي تشتغلي سطر سطر، عشان خاطر مش هتفضلي طبعا تسحبي الخيوط كلها مع بعضها، وافضل اكمل لغاية ما بوصل لنهاية السطر زي ما احنا ايه شايفين، واكمل كل السطور بتاعتي بنفس الطريقة. في النهاية طبعا النتيجة هتكون جميلة جدا زي ما احنا شايفين، بتكون زي ما انتوا شايفين بطانية حلوة قوي قوي متداخل فيها الوان كتيرة بطريقة سهلة وبسيطة، مش فيها فكرة معقدة ولا حاجة، لكل البنات المبتدئات وكمان البنات اللي بيدوروا دايما على غرز ما تسحبش خيوط كتيرة وفي نفس الوقت تخلص في وقت بسيط او وقت قياسي ما ياخدش منها وقت كتير. دي كانت فكرة الفيديو بتاعنا النهاردة، اتمنى تكون فكرة سهلة وبسيطة عليكم وكمان تنول اعجابكم. فضلا ليس امرا، ما تنسوش اذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب، واستنوني فيديو جديد من وين. ما تنسوش كمان تفعلوا زرار الجرس يوصلكم مني كل جديد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.